هذه بالنسبة لنا احنا كمسلمين بحال الشهاده، بحال واحد تيشهد، ولكن هما بالنسبة لهم كاتبين كاينين شي ناس اللي هما الشباب او الصغار، 64% ديال الصغار اطفال والكبار. اكتشفوا بانه الكبار في السن، بواتهم ومواتهم، ما تيسمعوش لهم ملي تيبغيو ياخذوا شي قرارات. ف قال لك fordi barn skal ses og høres، الاولاد خصهم يتشافوا، خصهم يتسمعوا، من اليونيسف في دنمارك. هانتوما كتشوفوا. السلام عليكم. بعدا كي دايرين مع الصحة؟ حنا دائما الخروج، ما نقدروش نجلسوا. هانتوما تيفولي. تياكلوا. تيغوتوا باش ياكلوا مساكن هادو. منظر جميل جدا. هذه الشجرة ديال ال jul أو الكريسماس. هذا خوا من الماء هذا. هنايا مكتب الأطفال. هنا الناس تيحطوا الفلوس، حيت دائما في الكريسماس هانتوما غتشوفوا، واللي بغى يخلص بال MobilePay كيخلص هنايا. هانتوما كتشوفوا كاع الفلوس هنا الناس كتحط كاع انواع الفلوس ديال الدنمارك هنايا محطوطين باش كيعطيوهم cadeau الدراري، تيعطيهم في راس العام في 20 واحد تيصيفطوا لهم شيك ديال الفلوس. صراحة حاجة زوينة. هنا فين كيتزوجوا الناس، Rådhuspladsen. هذه الشجرة كي كتشوفوها كبيرة. هادشي اللي كاين. هذا l'hôtel d'Angleterre، راه سميتو d'Angleterre. كيفاش دايرين له بهذه المناسبة ديال الكريسماس، تيحتفلوا مزيان بالعيد ديالهم. واو. الدنيا عرفتي شنو؟ زاهية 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 زاهية، كلشي خارج كلشي خارج كلشي خارج. ناخذكم شي شوية مع الأجواء ديال الاحتفالات. التزحلق على الجليد. هانتوما البرد والناس عايشين. ما بغيتش نصور الدراري الصغار لانه انتم عارفين ممنوع. ازيلال. هذه هي الساحة. L'hôtel d'Angleterre، هنا فين تيبدلوا الناس باش يلبسوا هذاك الثلج اللي كيديروا ليهم. هنايا الشجر اللي تيبيعوا حيت قرب الكريسماس عندهم. المهم هذا دايرين واحد ال petit marché. هذيك هي ال magasin، هذيك الذهبيه. هنايا دايرين واحد السوق صغيور. هذه بحال قلتو شارع المشاة، le centre ديال كوبنهاجن. واخا كانت الشتا ولكن الناس كتخرج. دايرين الكلايس هادو باش اللي عيا يجلس، ولكن دابا راه فازقين بالشتا. نتوما كتشوفوا. ناخذ دوره هكا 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 l'Angleterre صافي. ناس تيفوجوا خارجين كيفوجوا مع راسهم، ناس فرحانين، ناس ناشطين. كنقلب على صاحبتي جميله ما لقيتهاش. نعم والله فين مشات. المهم اكيد كتصور حتى هي في شي بلاصه اخرى. شتو المنظر زوين. شوف فين واصله. الهبال في بني ملال. كلشي منور عندهم دابا اليوم، كلشي منور عندهم. تيحتفلوا بهذا العيد ديالهم الكريسماس بشي حاجه بواحد الطريقه رهيبه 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 رهيبه. شوفوا الحلويات. حلويات. نجيكم في جهة ثانية. شوفوا شوفوا واحد تيعبر راسو تياخذ، ولكن هادشي calories بزاف. C'est quoi ces gros trucs là? شوكولات menthe flake. المهم كتفوجوا معنا وصافي. كيفاش حنايا كمهاجرات كندوزو الغربة. Fruit nuts، هذه death by mint vanilla. What is it? It's 44.99 for 100 grams, and each piece is around 120, so around 60. واو روعة. هنايا ال cheese اللي هو الفرماج المطبوخ. شفتوا؟ Another option could be Gruyere. This one is a bit more tasty. Yeah, usually شوفوا هذه gruyère، شوفوا شحال، 680 كورونا الكيلو، 680 يعني تقريبا 19,000 ريال الكيلو. بزاف. شوفوا هذوك الروايد، هذوك راه فرماج، هاد ثلاثه. هذه 590 كورونا الكيلو، هذه 450 الكيلو. واو، بحال اللي قلنا هذا الفرماج المطبوخ، هذا الشكل ديالو. ما بغيتش ندوق، تيعطيو يذوقوا ولكن انا ما قادرش ندوق بصراحه. روعه. هاد خينا تقولوا لي شكون هو، غنقول لكم هو هذا، هو هذا. وانا ريشه السميه كي دايره قداش غادي. المهم هذه هي دابا هذه كوبنهاجن الساحه. المهم هذاك الاخر جالس ليا لهيه، نتوما تشوفوا جاي الناس في وجهي ما نقدرش نصورهم لان الصور direct غلط. هذيك ما عرفت شنو تما، دابا ندخل نشوف شنو هي. كنظن متحف. شوف هذه لودفي، هذاك الملك لودفي. هذه هي ال Magasin du Nord. فرنسية سميتها magasin، دنماركيين تيقولوا magasin. عرفتي شحال كبيرة؟ واو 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 واو، بزاف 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 بزاف. هي اللي فيها les marques والبراندات وداكشي، داكشي اللي غالي. ديما تنقول لكم انا داخل ال Magasin او Illum، اغلى حاجة في الوجود. روعة. الحمد لله، الحمد لله وصلنا للدار. جميلة مشات لدارها وانا جيت للدار. جيت كنطيب، تندير باستا هنايا، الصوص ديالها بالحليب جوز الهند والكفته وال sauce tomate وداكشي. صافي ملي غطيب الباستا غادي نخلطها وغادي ناكل. حنا جينا ميتين بالجوع. من الصباح حنا خارجين، الحمد لله فوجنا، وقلت نسالي معكم هذا ال vlog هذا بالماكله. هادشي اللي كاين، نقول لكم في امان الله وحفظه، bye bye، حقكم في الجنه.